بنغطي من بعيد، ضروري نغطي احسن محلنا هون. بس هون المشكلة انه كيف بدك تصير بعيد؟ انا هلا لو نحن بعيد ما في داعي للتغطية، لو نحن بعيد كنا على البيت. حلو هالحكي، كيف نطلع هلا؟ انه البعيد انا عم فكر، هلا بدك تتم هون لبعيد لا تعتم العين. ابدا. الله يبارك فيك. والمقام شو من شان قمنا نحن وانسحبنا، انسحاب تكتيكي، يعني نحن ما خفنا. ايوه بس شو الحرب خدعة، لكنه تضحك هلا بطلقتين.